بص يا رودين، النهارده هنشتغل سمعي. هقولك كلمتين وفيهم حرف مشترك، يعني اتكرر مرتين، وانت تقولي ايه الحرف اللي اتكرر مرتين في الكلمتين. ماشي؟ بلح وبرج، ايه اللي انا قلته مرتين؟ الباء. ماشي. جبل ولحم. اللاء. شاطرة. شكر وكلب. الكاف. ممتازة. نمر ونحل. الناء. ممتازة. ولد ونور. الناء. ولد ونور. الواو. ممتازة.